اجى العيد وانا ما عندي ملابس، خل اروح على اخوي حكيم حتى الله يعطيني كيس اجيب ملابس. السلام عليكم. وعليكم السلام. والله اخوي جيت اريد ابني من عندك طلب، ان شاء الله ما ترجعني، مستحي ما ادري شلون اقول لك. والله اذا اللي عندك فلوس اجى العيد واريد اجيب لي ملابس وما عندي. والله ما عندي فلوس. انت شنو سالفتك؟ يعني كل ما تحتاج تجي لي، كل ما تحتاج تجي لي، يعني دمرتني. هسه صدق ما عندك ابو، بس مو هيك، طايح برقبتي.